ازيك يا فارس؟ انت شايفه ايه؟ الحمد لله، ما كنتش احلم باكتر من اللي انا فيه. 100 فل و10. انت كمان ما شاء الله النعمه باينه عليكي، لبسك كله سنيهات. انا في مشكله كبيره قوي، ما حدش هيقدر يطلعني منها غيرك. انا؟ امال جوزك الراجل المحترم راح فين؟ زهقت منه ولا يكونش هو اللي زهق منك؟ انا جوزي مختفي بقاله يومين. تايه يعني ولا بيلعب بديله؟ اصل اسمع انه خلبوص بيحب الوزاويز، عارفه الوزاويز؟ عمره ما غاب الفتره دي كلها عن كل الناس اللي يعرفها. انا حاسه كاني في كابوس، حاسه ان في لعبه كبيره بتتلعب عليا وانا مش فاهماها. لا لحظه، يعني انت جايه لي عشان ادور لك على جوزك راح فين؟ هما قالوا لي ان انت شاطر في الحاجات دي. يا جبروتك، انا مش قادر اصدقك. طب وحياه العشره القديمه؟ حياة ايه؟ وحياة العشرة القديمة. عشرة وقديمة؟ معقول يكون عشقك لنفسك صور لك اني لسه مهتم بيكي؟ لا، وايه؟ ههتم ادور لك على جوزك غار فيني داهية؟ اعتبرني زبونة وانا هدفع. يبقى ما سألتيش عني كويس يا مدام حسنة. انا ما بقبلش غير القضايا اللي على مزاجي. اللي على مزاجي وبس. شوفي لك محامي تاني. يكون بيفهم. أنا استكفيت بالقضية اللي كسبتها لك زمان، فاكرة؟ تصدق أنا ما كنتش أتخيل إنك لسه زعلان مني. زعلان منك؟ ليه؟ أزعل منك ده يعني في عشم، وأنا ما فيش بيني وبينك عشم. طب تصدقي؟ أنا ما بكرهكيش. والله ما بكرهك. لأن لو بكرهك يعني مهتم بيكي فيه اهتمام، وأنا مش مهتم بيكي. عشان ابقى صريح، يعني لو جيتي على بالي بالصدفه بحس بقرف، اشمئزاز، مش عارف اوصفها لك ازاي. للدرجه دي؟ واكتر. انت مش مجرد غلطه انا غلطتها، انت وقعت الشاطر للالف. انت الوحيده اللي انا امنت لها واديتها ظهري وغزتني بسكينه تلمه. عارفة يعني ايه تلمة؟ أنا آسفة، حقك ما تبصليش وما تساعدنيش وتطردني كمان. أنا أستاهل اللي بيجرالي. أنا أستاهل أبقى لوحدي أو أتحبس أو حتى أموت. برضه مش هيبقى كفاية. والله كل اختيار وليه تمن. عندك حق، وأنا عمري ما هربت من اختياراتي. ولو يهمك تعرف يا فارس، فأنا قلبي ده مش حجر، ده لحم ودم وبيحس زيك بالظبط. أنا مبسوطة إن أنا شفتك.